أصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج الكحة للكبار، ولكن قبل البداية لا تنسوا دعم القناة باللايك والسبسكرايب. أهلا بكم. أعاني من الكحة المستمرة بسبب البلغم المتجمع في صدري، وبدأت أنزعج للغاية من استمرار هذه الكحة دون تحسن، وأرغب في علاجها عن طريق استخدام العسل، حيث قمت بقراءة مقال يتحدث عن فوائد النعناع بالعسل. فكيف يتم استخدام النعناع بالعسل لعلاج الكحة؟ والإجابة هي: يمكنك تناول النعناع والعسل لتخفيف الكحة، حيث يعزز هذا المشروب مناعة الجسم ويساهم في تحسن الحالة الصحية وتخفيف الكحة. كما يساهم استنشاق الأبخرة المتصاعدة من منقوع النعناع في تقليل احتقان الأنف وتقليل انتفاخ الحلق والقصبات الهوائية. ويمكنك تحضير مشروب النعناع والعسل باتباع الخطوات التالية: أولا، قم بتقطيع بضعة أوراق من النعناع الطازج. ثانيا، أضف أوراق النعناع المقطعة إلى الماء المغلي. ثالثا، اسحق القليل من الزنجبيل والفلفل الأسود وأضفهما للماء المغلي. رابعا، استمر في غلي المشروب إلى أن تتحول أوراق النعناع إلى اللون البني. خامسا، أضف القليل من العسل لإكساب المشروب مذاقا حلوا. وأنصحك بتناول هذا المشروب 3 مرات يوميا على الأقل لتخفيف الكحة، حيث يمكنك تحديد عدد مرات تناول هذا المشروب حسب شدة الأعراض التي تعاني منها. كما أود التنويه إلى ضرورة عدم الإكثار من العسل المضاف للمشروب لتجنب الإصابة بالإمساك، وفي حال استمر لديك السعال فأنصحك بمراجعة الطبيب. أعاني من كحة مزعجة منذ أيام، فهل شرب الزنجبيل يساعد في الحد منها أو تخفيفها؟ والإجابة هي نعم، قد يساهم الزنجبيل في الحد من الكحة، لا سيما الكحة الجافة، وذلك لامتلاكه خصائص مضادة للالتهاب والأكسدة. وأود أن أقدم لك بعض الطرق التي يمكنك تناول الزنجبيل بها. أولا، ضع بعض شرائح من الزنجبيل الطازج في كوب من الماء الساخن ثم اتركه حتى ينقع عدة دقائق. ثانيا، امضغ القليل من الزنجبيل الطازج عدة مرات في اليوم. وإليك أيضا بعض الوصفات الأخرى للحد من الكحة. أولا، العسل، وذلك عن طريق مزج 2 ملعقة من العسل مع الماء الدافئ أو الشاي. ثانيا، الزعتر، وذلك عن طريق إضافة 2 ملعقة من الزعتر الجاف إلى الماء الدافئ وتركه حتى ينقع عدة دقائق. ثالثا، الماء والملح، وذلك عن طريق مزج القليل من الملح مع كوب من الماء ثم قم بالغرغرة بها. رابعا، النعناع، وذلك عن طريق وضع القليل من قطرات زيت النعناع إلى الماء الساخن ثم قم باستنشاق البخار الصاعد. وختاما، أنصحك بزيارة الطبيب عند استمرار السعال أو تفاقمه لديك، خاصة إذا صاحبه أي من الأعراض التالية: أولا، خروج الدم مع السعال. ثانيا، فقدان الوزن. ثالثا، صعوبة البلع. وأخيرا، صعوبة التنفس. أشعر بكحة مكتومة داخل صدري تترافق مع أعراض الحساسية التي أشعر بها، مما دفعني للبحث عن علاج لها. فما علاج كحة الصدر المكتومة والمرافقة للحساسية، علما أني أبلغ من العمر 70 عام؟ والإجابة هي: بما أن الكحة لديك ناتجة عن الحساسية، فعليك أولا تحديد العوامل التي تسبب الحساسية لديك لتجنبها وتقليل التعرض إليها. فالعوامل التي تتحسس منها هي التي تسبب الكحة عندك. فالكحة هي عرض من أعراض الحساسية التي قد تكون ناتجة عن الغبار أو حبوب اللقاح أو العفن الفطري أو وبر الحيوانات أو أدوية أو أطعمة معينة أو غيرها من مسببات الحساسية. وأما بالنسبة للعلاج، فيمكنك استخدام أدوية الحساسية التي تصرف بدون وصفة طبية كمضادات الهستامين أو بخاخات الأنف أو مضادات الاحتقان، والتي تقلل الالتهاب وإنتاج البلغم الذي يؤدي إلى السعال. ثانيا، تنقية الهواء باستخدام مرطبات الجو للتخلص من مسببات الحساسية. ثالثا، عمل تبخيرات لاستنشاقها. رابعا، الإكثار من شرب الماء. خامسا، تناول العسل الذي يرطب الحلق ويقلل من السعال. وأخيرا، الغرغرة بالماء والملح. وإذا استمرت الكحة لديك لمدة طويلة ولم تتحسن باستخدام العلاجات المنزلية والأدوية بدون وصفة طبية، فعليك مراجعة طبيب لتحديد السبب بدقة وتحديد طرق العلاج المناسبة لعمرك. عمري 44 سنة ومصاب بمرض السكري، وأعاني من كحة خفيفة وبلغم منذ 6 أشهر بدون أي ألم، ولون البلغم أبيض شفاف يخرج قطرة واحدة مع كل كحة. فما الحل؟ لأنه يضايقني كثيرا. والإجابة هي: نظرا لأنك تعاني من الكحة أو السعال لفترة طويلة تتجاوز 8 أسابيع، فإنه يعد سعال مزمن، وهو ليس مرض بحد ذاته، ولكنه عرض لمرض آخر تعاني منه،
لن تتمكن من التخلص منه إلا في حال تمت معالجة المشكلة الأساسية. ويمكنك التخفيف من السعال والبلغم باستخدام العلاجات المنزلية، مثل أولا تناول العسل والشربات والليمون والزنجبيل وشاي ورق الجوافة. ثانيا ترطيب الهواء المحيط بك. ثالثا الحفاظ على ترطيب جسمك بالمشروبات الدافئة. وأخيرا الغرغرة بالماء المالح. وأحيطك علما بأن مرض السكري يسرع من هرم وتقدم عمر الرئة لديك بالمقارنة بمن هم في مثل سنك، لذلك يتوجب عليك مراجعة الطبيب لإجراء الفحوصات الطبية للتأكد من سلامة الجهاز التنفسي وباقي أجهزة الجسم لديك، حيث أن السعال المزمن قد يرتبط بالمشاكل الصحية التالية: أولا التنقيط الأنفي الخلفي. ثانيا الربو. ثالثا ارتجاع المريء. رابعا عدوى الرئة. خامسا التليف الرئوي. وأخيرا داء الانسداد الرئوي المزمن. أبلغ من العمر 43 سنة وأعاني من السعال والكحة، فهل يخفف القسط الهندي منها؟ وهل يمكنني استخدامه للتخلص من الكحة؟ مع العلم أنني أعاني من مرض السكر ومرض عقلي والصدفية والضغط. والإجابة هي نعم، يخفف القسط الهندي من السعال والكحة، حيث يقلل من تضيق الشعب الهوائية، وبالتالي يخفف من السعال والكحة لديك. بالإضافة إلى ذلك فإنه يعتبر فعالا في حالات ارتفاع السكر وضغط الدم والأمراض الجلدية مثل الصدفية. وعلى الرغم من هذا فلا يمكننا اعتماده كعلاج نهائي للسعال. وعلي تحذيرك أن هذه العشبة لم يعرف فيما إن كانت تحدث تفاعلات مع بعض الأدوية، لذلك يجب استشارة الطبيب قبل استخدامها، خاصة أنك على الأغلب تأخذ عددا من الأدوية بسبب إصابتك بالأمراض التي ذكرتها. وبعد استشارة الطبيب يمكنك استخدامه كما يلي: أولا خذ ملعقة من القسط الهندي المطحون. ثانيا أضف ملعقة من العسل الطبيعي إليه. ثالثا قم بتناولهما 3 مرات يوميا. وينبغي عليك زيارة الطبيب المختص بأسرع وقت في الحالات التالية: أولا إن لم يحدث تحسن خلال أسبوعين على الأكثر. ثانيا إذا كان السعال مصحوبا بصفير أو ضيق في التنفس. ثالثا تغير في الصوت من شدة السعال. رابعا وجود بلغم. وأخيرا ارتفاع شديد في درجات الحرارة. أصبت بالسعال منذ 3 أيام، وعلى الرغم من تناول الأدوية لم تتحسن حالتي. وأنا أعرف أن الأعشاب مفيدة للسعال، وأنا لا أملك في المنزل حاليا إلا القليل من النعناع البري. فهل يساعد النعناع البري في معالجة السعال؟ والإجابة هي نعم، يساعد استخدام النعناع البري في التقليل من السعال لديك، حيث أنه يحتوي على مادة المنسول والتي تعمل على طرد البلغم من الرئة، كما أنه يعمل على تحسين التنفس والتقليل من التهيج في الحلق، وهو الناتج عن السعال بشكل متكرر، وذلك نتيجة خصائصه المضادة للالتهاب. ويمكنك استخدام النعناع البري للتخفيف من السعال وللتحسين من التنفس من خلال الطرق التالية: أولا قم بغلي 6 أوراق من النعناع البري في 300 مللي من الماء وقم باستنشاق البخار. ثانيا الغرغرة باستخدام مغلي النعناع بعد أن يبرد. وأخيرا شرب مغلي النعناع. وأنصحك بضرورة مراجعة الطبيب في حال لم يخف السعال، وذلك للتأكد من سبب استمرار السعال لديك وإعطائك العلاج المناسب.